زينو نهار اليوم صحة عيدكم. هيا ما تنساوش ديروا j'aime و abonner و commentaire باش نتفرجوا الحلقة تاع العيد. ديروا ديروا ديروا. يا ماما بداو تاع العيد، اما بداو. هيا روح البس، روح البس باش تروح الجامع، روح. ايه ماما ايه، روح اجري. هيا راه عليكم الحال باش تروحوا للجامع. هيا. ايه اما اني واجد انا. هيا هيا هاك صليتك، هيا ورا بيك. اني نابرة. هاي هاتي هاتي. ايوه هيا كمان ننزل بروح معاهم. هيا. ايه ماما هاتي هاتي هاتي. هيا هاك روحوا صلوا وارواحوا. هيا. ايوه انا بدلت قشي يا مرة باش نذبحوا. باش نذبحوا بي يا اخي، خروفنا كلاوه القطوط. هو خروف invisible، ما يبانش ما يبانش، دوك نذبحوه. يا صح ماما. هي هي هيا مراوجتي كلش. هي يا راجل، امك لباسه محداك البتاته الماء كلش كاين يا راجل. هيا مالا باش نبداو نذبحوا مرة. هي يا راجل مد الاشارة بركة. ايه يا مرة. يا ماما وينو خروف بصح، وينو مانيش نشوف فيه، وينو وينو؟ يس اصبر دوك كي نحكموه شوف وسس. فوق سلكة ما عادش تذبحوني نا. هيا في الامان. ها هرب. طولتي يا مرة، طولتي. هاو هرب مرة. يا حسرة. راجل درك تجي سمية تستشفى فينا من الصباح لليل. معليش يا مرة معليش. من اللي كنت انا راح نستشفى فيها، درك هي اللي تولي تستشفى فيا. عندها عتروس. الله الله. ماما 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 أنا رحت قلت لزعتر روح منع عتروسكم ما تخليش يذبحوه. عورنا حاله الخيط وفتح له الباب وخرجوا. قول والله. إيه يا ماما وهرب. يا سومي يا سومي ميشو توتر، ميشو توتر. شكون ميشو يا راجل؟ ولا ماني عارف أمرا، بالك ولد جديد ولا ميشو توتر. ميشو راح ما عندناش حتى باش نعيدو. عرفت شكون هو ميشو يا راجل؟ شكون هو مرا؟ العتروس المصنن مسمياتو ميشو. ما تسميليش ميشو. بس ولا لازم ليه ميشو يا مرا. هرب هرب هرب. اتهنى منكم ميشو ولا غير اتهنى؟ جوجو بيجوز. ميشو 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 ميشو. يلا غالب انا اكل مالناش حنعيدو، احنا خروفنا كلاوه القطوط. اصبروا ولا يا جماعة ويفرجها ربي ان شاء الله، ويفرجها ربي. يا بابا ماما ماما يا من الناس اكل راهم يذبحوا درك غير هنايا. هلا غالب ولدي، هاو ايش راح نديرو؟ هلا غالب. ماما حابين نذبحوا خروف، حابين نذبحوا خروف. معليش يا كعوان، عامل ازاي عامل ازاي يا كعوان؟ كيميش كيميش. السلام عليكم، راني ضربتكم بغروف مش normal بعد. عيدوا بزوج مع بعضاكم وبساعتكم. ربي يحفظك يا سيدي، ربي يعيشك، فرحتني كعوان. حمل ليك يا سيدي، حمل ليك. بلمزية بلمزية تاعي هذه بلمزية. بارك الله فيك يا سيدي، بارك الله فيك. وي جبنا خروف، جبنا خروف، جبنا خروف. بابا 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 هيا نذبحوا، هيا هيا هيا. ايه هيا نوذوا نوذوا كل ذبحوه. هيا هيا الله اكبر. هيا نوضي سمية روحي جيبي البسيمات، روحي روحي. ولا لا بارك الله فيك يا سيدي. نسبة بلمزية نسبة. يا جابر تعاوننا، هيا نوذ. هيا راجل ابو لماس عامل بسيمات. ها هاي الهضرة جبنا خروف، هاي الهضرة. ايه ارواح بك هراب، ارواح عاونا ارواح. ايه هما ايه. وي هنذبحوا خروف، هنذبحوا خروف. هيا بالنسبة جات بحوشة ولا نذبحونا بالنسبة. هيا مالك عود تشلي شريش واذبحوا يا سيدي. ها اعطيه الموت امرأة. هيا هاك هاك اذبح اذبح. اذبحوا اذبحوا اذبحوا. استنى احكمه لك، استنى برك. احكم تفل مني، احكم احكم من هي، احكم. ايه يا بي روح روح بي محكوم روح. يا حكموه حكموه ماما حكموه. ايه اتفرج واسكت اتفرج واسكت. يا سومي ما نقدرش نشوف يا سومي. اذبح اذبح خلي روح ابدا. ايوه بسم الله. مالا جسر شاف الطريق. عبالك باللي بالا ليا الحلوف جسر مالا جسر. يا راجل شي هذا راه يذبح ولا مداير له فلاقه ولا ما رف امرأة. مالا جسر جسر. ازرب يا راجل حبس ولا يشري لنا الخروف. يا عبته عبته. ثم ثاني مدين للسبت يذبح. انا ما بنذبح بعد حيوانات يشوفوني انا. اذبح شعبك بالنسبة انا قابلت لك. ها شو هات لك. ايوه هيا بسم الله. يا بابا اذبح اذبح بابا اذبح. ايوه احكموا مليح انا نبدا نذبح. ها روح روح يا راجل روح. ايوه بسم الله. ها ها ها. وي تذبح. دم دم دم. هواش يا راجل كملتوا سلختوها. اها امرأة بس اولا لازم يطلع سلاخ كبير امرأة. اها عباينة اوتي درت له هبط الجلد بعد. ما دراك ما دراك. حتى انا ما عاونش ما سلخش معاه ماما. ايه ماما ماما عاد انا اللي نفخت الحروف. ايه يعطيكم الصحة يا سيدي. هيا مالك كملتوا الخروف، وين البسينة اللي فيها الكبدة يا راجل؟ كبدة كبدة كملتوها. يا جعفر انت من صباحك قاعد ما عاونتش ما والو. جوبي جوبي لو كنت عاونهم جوبي. اروح يا سيدي ورينا. جوجو ودي روح جوجو. أنا والدة من صباح هو قاعد كيسمعها مكملوا ناض. ادى ادى. اهرب اهرب اهرب. صرخوا الخروف. اوتي لك مقلقة روك اوتي. اولا روف اوتي. وام البسينات اوتي. لا روف وينو؟ اتحوز على خروف. ها هو الخروف. ها روح نسلم عليك تسليمات على الخروف. متنا. وامرأة. يصبر يا راجل وش بيك مزروب يا سيدي. هيا ديروا j'aime وابونيو commentaire وارواحوا نضربكم بطبسي تاع كبده مش normal بعد. هيا.